عليكم ورحمة الله. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بالف خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم لو سوتيان سكولير افيك نور. اليوم ان شاء الله كما وعدتكم غيكون ان شاء الله فيديو جديد على روتيني المسائي باللغة الفرنسية. اخر مرة كنت عملت روتيني الصباحي، كنت عطيتكم بعض الجمل اللي الواحد كيخدمها في الصباح باش كيعبر على داكشي اللي كيقوم به يوميا. هذا الروتين هذا كنقوم به يوميا، وحنا فضلنا اننا نديروه بالفرنسيه باش يسهل عليكم التواصل بهذه اللغه اللي بغيت تعلم ليها. كما شفتوا معايا البارح كان اول مباشر للقناه، وكانوا عندنا يعني المشتركين قلالين ولكن كانوا متفاعلين. شكرا جزيلا لكم. من بعد شفت ان المشكل اللي كان واقع ان بعض الناس ما توصلوش بالاخبار، ان منين كتكون شي مباشر ولا شي فيديو ما كيتوصلوش به في الحال، يعني ما كيوصلهمش. وهذا ناتج، كنظن انه ناتج على عدم الضغط على الجرس، لان ملي كتشترك راه يخرج لك واحد الجرس قدام صابوني. هذاك الجرس حتى هو كتضغط عليه باش اي حاجه خرجت جديده، كان مباشر كان فيديو جديد على القناه، كيوصلكم في الحال وكيمكن لكم انكم تتابعوه معنا. المباشر اللي درت البارح كان مباشر، يعني كان بث تجريبي باش نشوف، يعني نجرب واش غيكون ناجح ولا لا. ولكن الحمد لله يعني قضينا فيه واحد 30 دقيقه اللي كانت يعني متميزه، وتعرفت به على بعض الاخوات، كنشكرهم من هذا المنبر. شكرا جزيلا لكم. اليوم ان شاء الله كذلك من بعد هذا الفيديو غيكون عندنا ان شاء الله مباشر على الساعه 8 مساء. اللي بغى يحضر معنا يعني يكون في الموعد مباشر الثاني على الساعة 8 مساء إن شاء الله. غيكون على الموضوع ديال كيفية تعلم اللغة الفرنسية ولكن بالطريقة الصحيحة. إن شاء الله كونوا في الموعد. نبداو الفيديو ديالنا على الروتين المسائي، ولكن غيكون فيه واحد التجديد، واحد الاضافه كما ذكرت في البث المباشر الاول، اننا منين غادي نعطيو يعني دوك الجمل غنحاولوا اننا نخدموا على لا غرامير، على القواعد. غنحاولوا في نفس الوقت غنحاول انني نعطي جمل غنترجمها كالعاده بالدارجه، وكذلك باللغه العربيه اذا امكن. غنحاول انني نخدم فيها على لا غرامير، يعني باش توصل المعلومه بواحد الطريقه صحيحه. بالاضافه كذلك انني غنخلي لكم هنايا على جانب الشاشه غنخلي لكم العناوين ديال الرسوم المتحركه باللغه الفرنسيه اللي تقدروا تشعلوها لوليداتكم وانتم مطمئنين. كذلك غنخلي واحد الفيلم كذلك هو عباره عن 5 لي نيفو، وهو عباره عن فيلم يعني في كل نيفو كيكون قصير من ديك 14 15 دقيقه كذلك، اللي غينفعكم كذلك في اللغه الفرنسيه. وإلا بغيتوا اننا داك الفيلم الا تفرجتوا ليه وما فهمتوش شي كلمه شي جمله، ممكن انني نشرحها لكم في فيديو بالدارجه كذلك باش يوصلكم المعنى الصحيح. كانت هذه المقدمه اللي بغيت نبداها معكم باش نوضح هذه الاشياء كامله اللي تكلمت عليها، ونمروا الان للدرس ديالنا. من بعد الروتين الصباحي غنمروا قبل الروتين المسائي. اشنو كنديروا في الصباح؟ كياخذ الفطور ديالو، جو برون مون بوتي ديجوني. اشنو كيجي من بعد؟ من بعد جو في ا ليكول. جو في ا ليكول يعني اذهب الى المدرسه، بحال التلاميذ بحال الطلبه. فين كيمشيو؟ كيمشيو للمدرسه. جو في ا ليكول. إنسان كبير، je vais au travail. أذهب إلى العمل. je vais au travail. à midi يعني 12. à midi je déjeune. je déjeune يعني كنتغدى، أتغدى. je déjeune à la maison. أتغدى ولا آكل الغداء ديالي في البيت. je déjeune à la cantine. la cantine هي داك المطعم ديال المدرسة. l'après-midi يعني من بعد الغداء أشنو كنقوم به؟ je me promène. je
me promène يعني كنخرج نتسارى أتنزه، كنخرج نتسارى أتنزه. ou je fais du sport. je fais du sport يعني أعمل رياضة. ممكن أنني بعد الغداء ممكن أنني نمشي يعني نتسارى je me promène ولا je vais faire du sport ولا je fais du sport يعني أعمل رياضة une salle de sport. à 18h يعني السادسة مساء je rentre à la maison. كنقول je rentre à la maison يعني أعود إلى البيت. je rentre à la maison. je goûte. je goûte هي كناخد الغوتي ديالي يعني كسكروط، كندير كسكروط. je goûte. après le goûter اش كندير؟ je fais mes devoirs. ou je fais mes devoirs يعني كنعمل الواجبات المدرسيه ديالتي، التمارين اللي كيعطيوها للوليدات كبار ولا صغار. الوغ التلميذ كيقول je fais mes devoirs يعني الواجبات ديالي المدرسيه. ou je regarde un film à la télé. je regarde un film à la télé يعني كنشوف واحد الفيلم على التلفاز. ممكن انني انسان صغير تلميذ كيدير الواجبات المدرسيه ديالو، انسان كبير ملي كيدير الكوتي ولا كيقوم بالمسائل ديالو اللي كيقوم بها. الوغ اش كيدير؟ كيشوف واحد الفيلم في التلفاز باغ اكزومبل ولا برنامج ولا اي شيء. après je dîne. je dîne يعني كنتعشى، كناخد لو ديني ديالي. لو ديني هي ديك الوجبه ديال العشاء. je dîne. après le dîner alors je prends une douche. je prends une douche ou je me douche يعني كناخد الدوش ديالي كنغسل. ou à la fin qu'est-ce que je fais؟ je me couche. je me couche يعني أنام. je me couche يعني أنام. وهنايا كينتهي الروتين المسائي ديالي. الوغ هادو كانوا بعض الجمل اللي كنعبر بهم على شنو كندير كنت كبير كنت صغير، شنو كندير في الروتين المسائي ديالي اللي كيبدا يعني من خروجي الى العمل، الغداء، لليل ولا المساء كذلك. الوغ الان غنمروا واحد المساله اخرى اللي قلت لكم غادي نضيفوها لو كور دو كومونيكاسيون ديالنا اللي هي لا غرامير. غنحاولوا اننا نركزوا على لا كونجوغيزون ونركزوا على لا غرامير، لان هاد الجوج هاد لي دو ماتيير هما اللي غادي يساعدوكم انكم تحدثوا باللغه الفرنسيه ولكن بطريقه صحيحه. لان بعض المرات كنقول لك راه غنعطيك جمل بالفرنسيه وغادي تكررها وصافي انتهى الموضوع. لا، هذه راه غير صحيحه، هذه راه طريقه غير صحيحه. غيجيك واحد الوقت اللي غتبلوكا يعني ما غتقدش تكمل ولا ما غاديش تستافد، ما غتهضرش بها ديك اللغه الفرنسيه. الوغ هنايا حاولت انني نعطي الجمل باللغه الفرنسيه نترجمهم، ولكن اون ميم طون نعطي تبعا لهذيك الجمل واحد لو كور ديال لا غرامير، واحد لو كور ديال لا كونجوغيزون، باش الانسان يعني يفهم داكشي اللي تعطى ليه ويطبقه. منين يطبقه على ارض الواقع راه غينفعو وغيحاول انه تكون عنده السهوله انه يتواصل به. الوغ اليوم ان شاء الله كما شفتوا الجمل ديالنا كانوا اغلبيتهم جو في ا ليكول، جو في او ترافاي، جو رونتر ا لا ميزون باغ اكزومبل. الوغ كانوا هادو je vais à la maison، je vais à la cantine. كانوا هادو واحد الجمل اللي تكرروا فيهم واحد لي زارتيكل. هادوك لي زارتيكل كنسميوهم لي زارتيكل كونتراكتي. الوغ هاد لي زارتيكل كونتراكتي شنو هما؟ انايا في اول الفيديوهات ديالي على القناه كنت درت واحد الدرس على لي ديتيرمينون، الا ممكن ترجعوا ليه وتشوفوه كان احسن وافضل. الوغ هاد لي ديتيرمينون كنت ذكرت فيه جميع لي ديتيرمينون اللي كنقراو بهم في الفرنسيه، في اللغه الفرنسيه. اليوم غنركزوا على لي زارتيكل كونتراكتي. كنا دوينا على لي زارتيكل في لي ديتيرمينون، قلنا عندنا لي زارتيكل باغ اكزومبل عندي
un ou une ou des عندي la ou le ou et l'apostrophe ou les هادو les articles اللي عندي définis ou indéfinis. اليوم غنحاول انني نركز على par exemple هادوك les articles اللي ب la et l'apostrophe كذلك. alors شفتونا يعني في الجمل ديالنا قلت je vais à l'école je vais à la maison ولا à la cantine حتى هي كنا طرحناها. alors je vais à l'école, je vais à la maison. par exemple je vais au travail, je vais au travail. je parle aux copains يعني الأصدقاء ديالي، ولكن او هنايا جايه باكس لان لو بلوريال. الوغ علاش استعملت هاد المسائل هادي؟ هاد الشيء اللي استعملته راه هما لي زارتيكل كونتراكتي وما كاينينش غير هادو. انا دويت لكم على هادو لان هما اللي خدمتهم في الجمل ديالي. باقيين لي زارتيكل كونتراكتي اللي غنخدمهم ان شاء الله من بعد في جمل اخرى اللي غتجي من بعد ان شاء الله في الدروس المقبله. الوغ هاد الا، هاد ال apostrophe، هاد او وهاد او افيك اكس هما لي زارتيكل كونتراكتي. علاش؟ لانني انا ملي تنقول لك جو في ما غنقولكش جو في لا ميزون، كنقول لك جو في ا لا ميزون، سي بور انديكي داك لو ليو اللي غدالو. جو في ا ليكول، جو في او ترافاي. علاش قلت جو في او ترافاي؟ غتقول لي علاش ما قلتيش جو في ا لو ترافاي؟ ا لو ما كتقالش في اللغه الفرنسيه لانها يعني واحد المساله اللي خاطئه. الوغ مادام حاجه ثقيله اللي ما نقدوش نقولوها وخاطئه كنعوضوها بهاد او. جو في او ترافاي، ما نقدرش نقول جو في ا لو ترافاي، نو. ملي كتكون عندنا واحد المساله ماسكولين اللي مذكره كنحاولوا ان نعوضوها باو في السينغولير وباو اكس في لو بلوريال. الوغ ملي تنقول لك باغ اكزومبل ا لي كوبان كنقول او كوبان، ا لي كوبين او كوبين. الوغ هنايا كنستعمل هاد او افيك اكس. الوغ هادو هما لي زارتيكل كونتراكتي اللي عندنا، كنسميوهم لي زارتيكل كونتراكتي لان كتكون عندي لو ا بلس ان ارتيكل. سمحوا لي على الخط. الوغ ا بلس ارتيكل بلس ان ارتيكل كيعطيني هاد لي زارتيكل كونتراكتي. الوغ هذه المساله اللي بغيت نبينها لكم في لا غرامير. دابا حنايا فهمتوا علاش بغيت نهضر في لا غرامير. غنمروا الان لا كونجوغيسيون. انا لا كونجوغيسيون ملي تنعبر على واحد الحاجه اللي تتخصني، شفتوني انني ديما كنستعمل واحد لو برونون دو كونجوغيسيون اللي هو جو. هاد لو جو كنهضر على نفسي ديما كنخدم جو في، je mange, je marche, je goûte, je dîne, je me douche, je me promène. alors هاد لو جو هادي ديما تنخدمها لانها كتعبر عليا انا. moi je parle de moi، je يعني اي حاجه بغيت نهضر فيها كنخدم فيها لو جو. عاد كيجي عندي لو فيرب اللي كنخدمو من بعد. الوغ هذا هو المسائل اللي بغيت نذكرها لكم اليوم ان شاء الله، بغض النظر على دوك لي فيرب اللي حاولتوا انهم تشوفوهم كلهم كونجوغي او بريزون يعني الحاضر. كنتكلم على واحد الحاجه اللي كنديرها دابا، يعني هذا سي لو بريزون. وهاد لي فيرب كلهم اللي عندكم في الجمل اللي شفتوهم في الاول هنايا ils sont conjugués au présent de l'indicatif يعني في الحاضر. الوغ هذه المسائل اللي بغيت نضيف اليوم، كنتمنى انها تكون في المستوى وانها تكونوا استفدتوا منها. كنتمنى ان يعني الجمل اللي طرحتها لكم في هذا الروتين المسائي تكون كانت في المستوى وتكون كتفيدكم باش تواصلوا مع بعضياتكم يعني باللغه الفرنسيه. الوغ قبل ما ننهي الفيديو كنت طلب يعني نزولا عن طلب واحد المتتبعه اللي كانت في المباشر وكانت طلبتني انني ننصحها بقصص الوليدات اللي في الاول في الثاني ابتدائي. الوغ شنو هما القصص اللي غيقراو؟ انا مشيت للمرجان لقيت واحد القصص اللي كما قلت انايا في المباشر كيعبروا على لا لونغ كولتور يعني ديك اللغه
اللغه اللي كنخدموها حنايا المغاربه في بلادنا. الوغ كاين اللغه فرنسيه ولكن على حسب الثقافه ديالتنا. الوغ من بين هاد القصص اللي لقيت واللي عجبوني واحد القصص اللي رخاصين و اون ميم طون عجبني لو فوكابولير ديالهم، يعني ساهل. هاد القصص هما هادو غتلقاوهم في مرجان. هذا يعني كونت دو ماروك، كونت دو ماروك. عندنا باغ اكزومبل هنايا هاد القصه هادي والثمن ديالهم ماشي شي ثمن زعما اللي غالي. الوغ الثمن ديالهم هو 6 دراهم. الوغ هنايا هاد القصص هادو فيهم واحد لو فوكابولير يعني مرفوقين بصور اللي كيسهلوا الفهم، وكذلك فيهم واحد لو فوكابولير اللي يعني كنظن ان ساهل الوليدات ديالنا اللي كاينين في المدارس، هي كانت عموميه ولا خصوصيه على حسب اللغه ديالتنا البسيطه. الوغ هادو كنظن انهم مفيدين لهاد الوليدات اللي في الاول الثاني الثالث ابتدائي، وكذلك ممكن يقراوهم الوليدات اللي في الخامس والرابع والسادس، لان غياخذوا منهم واحد لو فوكابولير اللي مفيد. الوغ كنتمنى انهم يعني قصص اللي يعجبوكم اللي يفيدوا وليداتكم. الوغ وصلنا لنهايه الفيديو، وكنبغي انني يعني نعاود انني نذكركم بالموعد ديال المباشر اللي غنديروه في الليل ان شاء الله مع 8 مساء، فكونوا في الموعد. الوغ نخليكم على خير ودمتم سالمين.